السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي قناتي وانا اسمي ميادة، وان شاء الله القناة لسه صغيرة وهنكبرها بيكم واحدة واحدة. وعايزة اقول لكم النهاردة صحيت من النوم ودخلت بقى على اول روتين. اول حاجة في وشي لقيتها المواعين. الولاد طبعا طول الليل قاعدين بقى شاي وقهوة، وقلت اغسل المواعين. طب قبل بقى ما تخشي على المواعين وتخشي على الكلام ده معانا ابو عمر بقى. عايز اقول للناس حاجة يا جماعة، كله ينزل يعمل لايك ويشترك في القناة. انتوا لسه طبعا عارفين ان القناة دي جديدة واحنا لسه فاتحينها، فما تجيبلوهاش احباط يعني. اه يا جماعة بالله عليكم. ما تخلوهاش تتحبط من اولها، يعني هي جايبه لكم كبده ومصوره لكم كبده اه وصارفه اقفوا ومكلفه. جنبي. لايك جميل، انزل اعمل لايك، وانت انزلي اعملي لايك، كبدة اعملي بلدي لايك وحركات. وشجعوها. خش بقى يا مياد على الكبده بتاعتك. اه الكبده البلدي بقى مسكناها وغسلناها طبعا يا جماعه. طبعا مش على طول بنجيب كبده بلدي كده، يعني عشان ايه ما يقولوش ايه ده كبده بلدي. طبعا في طبقات كده معينه بتتكلم الكلام ده. فجبت كبده بلدي وغسلتها. طبعا في ناس ما بتغسلهاش، انا بحب اغسلها بصراحه. بس انا الصراحه بستطعم الكبده البلدي عن الكبده المستورده. الكبده اه المستورده اكلها لازم يجي لي انتفاخ وبطني توجعني بعديها. هي بتبقى اسكندراني، يعني بيعملوها في السندوتشات اللي بره وكده، بس بتبقى حلوه يعني، في ناس بتحبها. طب انتوا تعرفوا الكبده المستورده دي بيعملوها الاسكندراني على طول علشان يداروها بالفلفل اه والبصل يداروا الطعم بتاعها. عشان كده البلدي دي انا بحبها كده زي ما هي متشوحه في السمنه البلدي كده واكلها. ابو عمر بقى في السمنه البلدي كده، ولا بصل ولا توم ولا فلفل ولا الكلام ده، انا بقى ما بحبش كده. ليا طريقه تانية هتشوفوها دلوقتي وانا بعملها هتعجبكم قوي. هي لما بتعمل الكبده بتعملها على مرحلتين، بتعمل حاجه ليها وحاجه وحاجه ليها. ليهم اللي هو والولاد. للاسف بقى ان عمر قام جاي ناطط معاها وقام جاي واكل الطبق بتاع اللي عاملاه اسكندراني وبالبصل والفلفل وبتاع، قام جاي واكله لها. حرقت اللي انا هعمله. البصل قال برضه يا جماعه، بص قلت لكم لسه ما انت لازم. هتشوفوا، راح قال ما برضه. احنا يا بنتي لازم تشوق وتدوق، يعني انت ده اكل دلوقتي لازم الواحد ريقه يجري كده، ايوه. يتخيل يتلذذ. قولوا لي بقى، انتوا بتحبوا الكبده المتشوحه بالسمنه البلدي على طول، ولا الاسكندراني؟ هنشوف جمهور ولا مين بتحبوا اكبر. تاكلوها بالرز ولا بتحبوا تاكلوها سندوتشات؟ انا بحبها سندوتش وطحينه وبالبصله في يعني. العيش يعني اه بتاكليها بالعيش؟ بالعيش بصراحه هي زي. في ناس بتحبها بالعيش وفي ناس ما تحبها تاكلها. الصراحة بموت فيها بالرز. في ناس بتحبها كده بتستطعم بيها، يقولك عشان استطعم بيها. لا والله انا للاسف مش قصة استطعام، هو لو هتتكلمي عن الاستطعام انا اه العيش بالنسبة لي طعمه هيبقى احلى، بس للاسف ان انا بتعب من العيش. بيتعب من العيش فعلا. فانا باكل الرز بيبقى خفيف يعني. وعايزه اقول لكم كمان ان دي مش كبده وبس، دي كبده ومعاها قلب عشان تدي الريحه بقى، واحنا بنشوح بقى انتوا طب استني عارفين. بقى استني، عشان في ناس لحد دلوقتي وصلت معانا للفيديو للمرحلة دي وما عملتش لايك لو لسه ما ولا اشتركتش في كتبت القناه كومنت. وعملت لايك هزعل والله. بص بقى، كنت ناسي النور، بص ونورته، لما نورت النور شفت الدنيا الكبده نورت. ظهرت بقى كده، الصرف باين كده. الصرف بان كده. انزل اعمل لايك يا جدع، انت وهي انزلوا اعملوا لايك بقى، يلا يا اعملوا لايك حبايبي بقى. اعملوا لي لايك عشان القناة تكبر بيكم، وتشجعوني كده ان شاء الله تبقى القناة كبيرة بيكم. بس بالله عليك النور عامل ازاي، بص فرق ازاي. اه طبعا. بص تحس ان خلى الكبدة التصوير بتلمع. خلى التصوير جميل. واي ادوات جديدة بقى في المطبخ بقى، ستات البيوت بقى معايا، واي ملاحظات انتوا معايا بقى طبعا. انا مش بقول لكم ان انا بيرفكت بقى ولا شيف ولا الكلام ده. اي حاجة جديدة، اي ملاحظة، اي حاجة في القناة، احنا مع بعض. قولولي. الفترة اللي جاية دي ان شاء الله نعمل مشتريات حلوة. ان شاء الله، وهجيب طبعا لسه هجدد معاكم انا قلت بقى. لها الطقم الميلامين ده عايز يتنسف، في حاجات كتير عايزة اه تتنسف في المطبخ الصراحة. انا قلت ابتدي معاكم بقى ايه، واحده واحده. هنغير بقى، هنغير كله. مش هعمل حاجه الا ما اوريها لكم في المطبخ بصراحه. والله انا المفترض ما اطلعش اسجل معاه دلوقتي اساسا، يعني انا ليا بس شغلي وليا قناتي. بس انا جبته بالعافيه بس بصراحه. انا بطلع اسجل معاه والله، قلت اسليها. قلت له انا في الاول وشجعني، ومش بعرف وبيني اتكلم قد وبينك انا كده. بحب الناس اللي على السوشيال ميديا اصلا، يعني انا بحب، عشان انت طبعا انتوا عارفين ان انا فاتح قناه، اللي في ناس كتيره ما تعرفش ان احنا فاتحين قناه تانية اصلا، قناه كرتون. اسمها. يوميات سمسم ايوه وسمسمه بيعمل اعلان من عندي على فكره. بنعمل فيها كرتون. لا طب ما انا عامل لك اعلانات من عندي بيعمل كتير على اعلان من فكره. عندي. ده انا القناه بتاعتك دي عامل لها 7000 اعلان بلاش عندي بقى في تركب على الشغل بقى، بلاش القناة التانية يا جماعة قناة مليونية مليونية. بص مليونية، يا جماعة معدية مليون على التيك توك، معدية مليون على الفيسبوك، معدية مداخلة على المليون على اليوتيوب، هيقر الحمد عليك لله. هيقر عليك. قناة مليونية، اكتب بس انت يوميات سمسم على فكرة هي بتسجل معايا فيها، بتعمل دور الحاجة.
شفت بقى؟ ايوه اعترف. وانا بعمل دور الحاج فيها، فانا قلت بقى رد الواجب واجب، زي ما ايوه بتسجل معايا وبقى اقوم زنقها واقول لها تعالي سجلي معايا الفيديو ده. والله يا جماعه ببقى في عز نومي عايزه انام، يقول لي يلا عشان نسجل، يلا عشان نسجل، ما بتاخرش. قلت بدل ما اسيبها لوحدها اطلع يا دي قلت سليها. بقى مش انا مش هسيبه بقى هي دي النهارده. كبده ولا ده قلب اللي ده انت قلب، بتقصقصيه اللي ده؟ لونه فاتح ده قلب. ده قلب لكن صح. اللي بتبقى غامقه كده محمره هي دي الكبده على الكبده. فكره، الكبده دي كانت طازه، انا لما كلمت الجزار قال لي حظك والله لسه كنا جايبينها وفي اخر كيلو، قلت له ابعته. اخر كيلو صحيين يا جماعه، والله مش عارفين نعمل اكل ايه، موال كل يوم. ابعته لي اخر كيلو ده. قال لي احنا بقى داخلين على عيد وكده وذبايح، اكيد هنلاقي عند الجزار كبده حلوه. لا هو الصراحه بيعمل معايا وجايب، يعني هو عشان معرفه، فلما بيبقى في عنده حاجه ما بيعزهاش يعني. اه بالظبط كده، لا كويس والله. الحاجه اللي عنده بقول له على طول، بيقول لي خلاص اللي هياكلها مش احسن منك. بص القلب يا جماعه، بص طلعت اخر حبه دول قلب كلهم على بعض كده، الكبسه والله الأخرى دول. الجاموسه دي بتبقى مظلومه يعني. ليه بقى؟ كل حاجه بتتاكل، كبدتها ورجلها وفي الشتاء وديلها وفشتها كله وعينيها، ياخدوا العينين ويقول لك هنعملها جوهره. جوهره. ده جوهره. الجوهره والله العظيم، رحت عند محل عندنا هنا اسمه يعني انتوا الجويني، بتحبوا الحاجات دي يا جماعه؟ انا ما قام جاب باكلش لي الكلام ده. جاب لي الجوهره اول مره، القرف ده جابها لي بقى الايه، العينين بالرموش بتاعتها، وانا الله، بقرف من الشعر اساسا. بخيرها بقى. برموشها والله، جايبها لي كده عينين غريبه كده، انا اول مره اقول له الجوهره، انا ما كنت اسمع عنها الجوهره، قلت له ولا عايز لكن اول جوهره مره ولا اشوفها. عايز ولا منوره، مش عايز حاجه واضرب خلاص. يا معلم كل. مش عايز هنا حاجه بقى منك. شلت حبة ليا اللي هعملهم بالبصلة والفلفل. هنا بقى هعمل لهم هما الكبدة بتاعتهم، حتة سمنة بلدي بقى لازم تتسخن كويس، هتشوفوا بقى البدعة. على فكره يا جماعه، السمنه البلدي دي فكرتي هي كانت، لو عليها تجيب فر. بصراحة انا قلت لها لا، بقول قلت لها انا بحب بتعب اقتصد. الصراحه من الحاجات الفرن والحاجات اللي هي فيها زيوت مهدرجه ونباتيه دي، لان عشان هو مفيش عنده مفيش ارتجاع حاجه اسمها وبيتعب. زيوت نباتيه اصلا. امم. زيوت نباتيه دي زيت الزيتون، زيت الافوكادو، زيت مش عارف اللي هو بذر الحار الكتان، اللي ممكن. هو بذر الكتان اللي هو الحار. دي الزيوت النباتيه، انما تقول لي فرن وبتاع وزيوت نباتيه وشمن بس روابي والله لا، والله ريحتها والله ده جميلة. شحم. والله ريحتها جميلة يا انا جماعة، انا اشتغلت في شركات سمنه قبل كده، وعارف دي بتتصنع من ايه. انت بقى والله عشان شحم بيشحموا بيها المواتير، يعني حاجه قدرك الله والله العظيم، اقسم بالله، يعني احنا المرض ما جالناش من فراغ. طب هنعمل ايه بقى؟ ما الناس بتمشي حالها وخلاص، اي حاجة يا جماعة. بصوا يا جماعه، شيف وهي بترص الملح كده من الفلفل فوق. اسود، حطيت بقى فلفل شيف، اسود وملح واستنيت. الشيف ميادة صلاح. السمنة بقى تسخن كده. الريحه طلعت يا شمين جماعه الريحة والله. معايا. الريحه طلعت. لا دي ريحتها بصراحة قلبت الشقة والله. الريحه طلعت يا غطيتها جماعه. بقى، سبتها على الهادي كده عشان ايه، تاخد وتدي، تستوي كده. هي الصواني اللي انت بتعملي فيها الحمرا دي اسمها ايه؟ جرانيت سافلون. بوظتها سافلون. يا جماعه، بوظتها، انا عايز اقول لكم بوظتها بس هي مش حلوة لما اصلا. تطلع تقول لكم مش حلوه والتاكلت على فكره بتغسلها غسيل، يعني والله عايز اقول ابدا يا لكم جماعة. بتتعامل معاها معامله الالمونيا. لا لا لا، والله هي والله مش حلوة. العظيم اقسم بالله، ده انا والله يا كنت. جماعة جبتها ما لحقت. واللي هي الصغيره دي بقى هتشوفوها دلوقتي، هتلاقوها دي بقى منين بقى، مش من الغسيل بقى، كانت بتقلي فيها بيض اه وبالمعلقه، كحت بقى. واسمع بقى صوت شت شت لا بالمعلقه، والله. والله يا بنتي لا لا، حرام هي عليكي حرام هي عليكي، نوعها ما مش حدش حلو. بيعمل كده. لا هي هي يا نوعها مش حلو. جماعه نص الستات مصر عايزين الالمونيا، والله الالمونيا الألمونيا والنحاس بتاع جميلة. زمان، والله واضرب ما ليه في. بقى، يمسكوا الليفه السلك وهاتك على الليفاتك يطلعوا والله ما في غلهم أحلى من فيها. الألمونيا، صدقني الألمونيا جميلة. هنا بقى قطعت والبصل ده، البصل بقى. عمالة البصل يا أقطع في جماعه، البصل، البصل وجع عينيا. ابعدي. البصل يا جماعه حاجه صعبه، والبصل الابيض ده بالذات بيحرق العين اكتر من الاحمر. عشان ريحته بتبقى الاحمر نفاذة. بيبقى محلون شويه كده وهادي، انما ده فظيع وجبت الصراحه. الفلفل الأخضر. هو انت ما كانش عندك فلفل الوان؟ لا ما كانش عندي، الأخضر حلو. بس جميل بيبقى فلفل الوان مع لو عندك برضو فلفل ألوان بتحطي مع فلفل شويه أصفر الكبده دول، وأحمر، يعني بتدي بقى عشان ايه. الصرف، عشان يبان الصرف. يبان الصرف. هنا بقى مسحت مكاني كده، نظفت المكان وبقطع الفلفل ده الأخضر. طبعا بقى ده شغل المعلم لنفسه بقى كده، اهي اه اهي اللي بقول لكم الله عليها اهي. بقى، ايوه. اهي دي اللي كانت بيتقلي فيها بعمل البيض لكم عليها هي وبالمعلقه دي، بقى، ايوه هي دي، هاتك دي على اللي نوعها وحش يا فاتك. جماعه. هي اللي نوعها وحش. والله نوعها مش حلو، يا ست جرانيت ماشي. سافلون. مش حلوه، محدش يجيب، ما انصحش اي حد يجيبها.
الالومنيوم مفيش احسن منها، الفتره اللي والله جايه، كان والله عندي والله طقم قلت لها ارميها. الومنيوم. تعرفوا يا جماعه ان دي اكتر شيء مضر في الدنيا كلها اللي احنا هو بناكل قال فيها لي دي. ارميها وشالها، بس انا جبتها تاني والله وعملت بيها العظيم برضو. اقسم بالله، يعني دي امراض بناكل في امراض في اللي هي الطاسه اللي بتعمل لنا فيها دي. لان الطبقه اللي بتبقى عليها من بره دي هي اللي بتبقى حاميه الالمونيا اللي تحت، اللي بيبقى فيها ماده سامه، لانها مش مؤهله اصلا للطبخ. الماده اللي اه. عامله زي الالمونيا بتاعت هنا الطاسات بقى دي. الكبده اتشوحت اهي شويه، دخلت على السوا. قلت اقلبها كده، اديها تقلبتين، وبعد كده اغطي عليها تاني. وبعدين هنشوف انا بقى عايز البصله، اعرف، نرجع بقى في للبصل دكاترة تاني. تطلع تقول لك الألمونيا مضرة عشان بتزود نسبة الألمونيا لا لا لا، والنحاس في مش الجسم، مضره. والنحاس مضر في الطبخ، والله اعلم، هي ممكن والتيفال تكون ومش مضره. عارف ايه مضر في الطبخ. احنا ناكل في ايه بقى؟ في خشب والله صحي. يعني؟ فخار. هو الفخار هو اللي صحي. والله العظيم. وطلعوا اتكلموا على الفخار، قال لك الفخار المجلفن مش عارف بيبقى المادة اللي فيه مادة سامة، والفخار التاني بيطلع رواسب في قلب اكل في ايه؟ اكل في ايه؟ مش عارفين، كل اكل في نفسك بقى. نفسي؟ كل نفسك. ده حاجة توجع بص القلب يا بص يا جماعة جماعه، والله. الكبده بقى ام بصله، فلفل الريحة اسود الريحة بقى الريحة. وكمون وملح. شمين الريحه، شمين الريحه الاسكندراني. الكبده الاسكندراني الجميله هديت عليها بقى. لا والله اللي جنبها دي برقبتها، شايفين الفوران ده؟ اه دي واللي والله جنبها بقى العظيم. عامله تش دي، التش دي لو سمعتوها. والله احنا بنسجل لكم على فكرة دلوقتي، واحنا بنسجل الفيديو ده احنا بالليل. اه والله مرهقه جدا وعايزه انام. احنا الساعة دلوقتي تيجي لها الساعة 2. 2، الساعه 2. الساعة 2 بالليل. انا بقى بمناسبة الكلام بقول ليه بقى الساعة 2 بالليل، عشان انا لو اشمعنى؟ كنت هقدر اكل كنت قمت دخلت كملت الكبدة وكلت منها. والله في كبده بس جوه، بس محدش بس قادر ياكلها للأسف بالليل. لو كلت أدارك الله، هفضل قاعد للصبح بلالي. اه هيتعب. ما بقدرش اكل اي حاجة بالليل بقى، ولا رز ولا عيش ولا اي حاجة، اخر مية واقول الحمد لله. هنا بقى دخلنا بالكاميرا في معميع الكبده. خلاص يا جماعة، العيد قرب، كل سنة وانتم طيبين. انت طيب. وهنذبح. هنذبح. العيد احنا ذبحنا خلاص، هو كبده اهو. ذبحنا كبده ذبحنا جبنا كبده الكبده. كده، عيدنا يا جماعه خلاص. الرز ده بقى بالطلب بقى، عشان انا اللي طالب الرز ده الصراحه. اه. انا عشان ما بحبش اكل العيش، بتعب منه، بيبقى تقيل عليا، فالرز ده بيتعمل وصايه بقى. بعمله رز وسلمى ابيض بالسمنه البلدي كده يا وسلمى جماعه. طالعه زي ما بتاكلش عيش خالص. رز رز. مكرونه. حياتها كلها في الرز. هنا بقى قلت اغسل الرز بقى، احنا يعني ايه الميه قد الرز يا جماعه. يعني هتحطي 4 كوبايات. مين اللي انت الجيل اللي بتاعنا زمان اللي حضر تنقية الرز ده؟ انا متهيألي دلوقتي خلاص ما بقاش الرز محدش يتنقى. بينقر. ما هو خلاص هو بقى يطلعوه نضيف، المكن بيطلعه نضيف. اه الاول يا فعلا. جماعه والله كنا لازم لما نجيب رز هو ما شاء الله نقي زي الفل اهو. الرز. الرز ده كنا بنطلع منه زلط وحصو وطوب وحاجات عشان بيبقى غريبه. سايب بقى ومحطوط في الشويلة احنا في عصر السرعة دلوقتي. وكان ايه بقى اللي يجي عم- الشاب يا عيني يطلع يقول لك اللي نقى الرز لامه، لا واللي لا لا اللي لا لا، بينقي مش احنا في عارف الفيديو ايه. دلوقتي. نهدى. والله. والله ليه الشباب بقى كانت ستوب. الامهات ايامها كانت مسيطره يا جماعه. والله يعني انا واحد من اه. الناس كانت امي تقعد تقول لي امسك شويه الرز دول نقيهم بتاع، بتعمل ايه؟ والله هات ياما. والله وناكل الرز كله زلط يعني، عشان انا طبعا ما بعرفش، بيقعدوا ولا يرفعوه عمرك لفوق هتنقي. كده، يقعدوا يرفعوه لفوق وينفخوا فيه. هنا بقى الكبدة اتلسعت سيكة كده، رحت ايه. هنعالج بقى اللسعة دي ونحط بقى ايه. ما نديها ست باراستامول ال س... اه عشان ندهنها ميبو. ست البيت طبعا ايه. مش هتغلب، ربع كوباية مية كده. وهنحطها على هادي، بص عملت لون حتى مكرمل كده اه جميل. بقت حاجه حلوه يعني. والله بص لا. ايوه والله ايوه ايوه. العظيم عملت لون ايوه حلو. واخد بالي انا، ما هم واخدين والله بالهم. عملت لون حلو، ده طعمها طلع تحفة. واخدين بالكم انتوا وهنا بقت. بقى الرز. هنفضي بقى الرز. يعني حطيت 4 كوبايات رز قدهم 4 كوبايات مية. يطلع بقى مفلفل معاكي ومظبوط. يعني حاجة ايه فول اوبشن. وحطيت الملح طبعا. مفلفل عامل كيرلي. كيرلي. وبعد كده حطينا المية. خلينا اشرح للناس عشان يعرفوا. ما هم عارفين وهم مش عارفين. يعني لو ستات البيوت مثلا اللي هي عايزة تعمل تطبخ هو في تبتدي من حد دلوقتي الأول. ما بيعرفش يطبخ؟ العرايس في عرايس لسه متجوزة لا، مثلا. مين قال لك الكلام ده؟ كله كده يعني كله. نساعدهم برضو، هو جوجل نسندهم اثر برضو. جوجل اثر في حاجه يا جماعه. اهو. هنديهم برضو. احنا طالعين عشان نقعد مع الناس قعده حلوه، مش عشان نعلم الناس، ده احنا بالعكس احنا نتعلم من الناس. طبعا. بس احنا يعني بنقعد معاكم قعده حلوه، هي هما القعده. طبعا هيعلموني ويقولوا لي لو في اي حاجة كده ولا يعني كده. الفيديو ده لو بتتفرج عليه ساعه العصاري مع كوبايه شاي بالنعناع، يا يا سلام. يا ويبقى منك لله ولو ما عملتش لايك.
ليه اهو كده؟ اهو، انا بقى عشان انا بتضايق انا من اللي بيتفرج على الفيديو وما ومنك لله بيعملش لو ما لايك ده. عملتيش لايك اعملي لايك. اه اعملوا لايك والله، ليه متنسوش يا جماعه؟ اللايك يا جماعة، انتوا اللايك تعرفوا مهم. اللايك ده بيطلع الفيديو بيخلي الفيديو يعدي وبيوصل بيروح لناس في تانية حتة تانية. وبيكبر القناة يعني مثلا 1000 واحد اتفرج على الفيديو، هنقول 1000 واحد، 20 اعملوا لايك، منهم اعملوا يعملوا لايك. لايك، 20 بس يعملوا لايك. عارفين لو ال1000 عملوا لايك، والله الفيديو بدل ما هيروح لل1000 هيروح ل30,000. انا شوفوا هنا رفع بقى انا غالية المية، لازم مية سخنة بقى عشان تفك عشان معايا. الطحينة. اه. نحط بقى ايه شوية كمون. انا هنا مش حد عارف، يقول انا لي انت كترتي الكمون، حاسس ان كترتي. لا الكمون والله كتير. والله لا لا، هيطلع مظبوط وكل ده هيروح في طب اللي وصل معانا للحتة دي يقول لنا في الكومنتات الكمون كتير ولا مش كتير؟ يخبط لايك. لا يقول لنا، انا عايزين، مش عايزين لايك يا عم، عايزينه يقول لنا الكمون كتير ولا مش كتير. انا ايوه، هفرح ان هو قاعد معايا لحد اللقطة لحد دي، الكمون. لحد الكمون. حط كمون وقعدت اقلب بقى عشان تفك طبعا بالمية السخنة زي ما انتوا شايفين كده. على كده المفترض تسجيلة الفيديو دي تديني عليها 25 جنيه، يعني كل فيديو اسجله معاك اخد عليه 25 جنيه. وانا بقى كل فيديو سجله معاك هتديني كام في ما انا القناة مش عارف التانية؟ والله، الله يكون في عونك. ده انا قاعد متقدر اعمله ايه، هتفضل مقعداني كده كتير؟ مش هتقوم. مش هقوم. مش هتقوم، انا اوعى برضه بفضل باستهلاك. بقعدها، بس هو اللي بيبقى شغال في شغله ما بيحسش بالوقت. ما بيحسش باللي معاه. يعني انا ممكن لما باجي اعمل مثلا الحلقه بتاعه المسلسل، ممكن نفضل قاعدين في الاوضه دي مثلا 5 ساعات، والله بال5 ساعات متواصله اه قاعدين فعلا. بنسجل حلقه. وطبعا التكييف مقفول وعمالين ممنوع نجيب الصوت، ميه، اي لان صوت ممنوع. احنا لو شغلنا التكييف صوت الهواء بتاع التكييف هيبوظ هيأثر على الفيديو، المايك، هيعمل زنة. هيعمل زنة وهيأثر على المايك. فطبعا بنبتدي ان احنا ايه نتلاشى المواضيع دي، فبنضطر نقعد في الحر. فانا قاعد معاه دلوقتي والله عشان اهو مش هنا بقى شغلي قاعد خلصت. متقدر. وادي النتيجة بقى. بصوا يا جماعة والله لما الحاجة تتعمل في البيت يا بتبقى بنظافة سلام. ازاي. هنا بقى الكبدة المسمنة في لقطة بلدي، بقى مش هحرقها لكم بقى، والكبدة انا الاسكندراني، مش هحرقها، هو انا اهو. والرز بص طلع مفلفل ازاي. والله حاجة يعني اخر نظافة. ايوه هي اللقطة هي جاية اهي. العيش بصوا بصوا بقى بقى. اللقطة دي، بص بصوا اللقطة دي. حركة العربيات في الشارع دي بقى. احنا نحب الاكل الشعبي. اللقطة دي بقى ايه في الجون. ايوه كبدة، ايوه، كبدة اسكندراني. هاتك على اللي فاتك. ايوه. ويحشي السندوتش كده كأني بحس ان انا كأني واقفة على عربية كبدة. بص بقى شوية الطحينة. لا لا لا، حاجة تجوع والله العظيم يا جماعة، والله يا حاجة جماعة لولا تجوع. الساعة 2 بالليل كنت قمت ضربت لي واحد زي ده، يا سلام. لا لا، الصبح بقى اضرب لي واحد جامد. على الريق اول ما اقوم من النوم. تعالوا كلوا معانا يا جماعة. اضرب لي واحد واضرب لي بعده فنجان قهوة كده يظبط لي الدماغ وزي الفل. بس بقول لكم كده بقى وخلاص، باي باي بصوا بقى. بقى اللقطة اللي جاية لها دي بقى الدربغة بقى، كلنا وشربنا وشبعنا. اه ده انا والله ناسية، ده لسه كمان في مواعين كمان. انت بتحرق الفيديو. اه المليطة جاية بقى. زي ما انت وصلت عملت بقى معايا. للقطة بتاعت المواعين دي، والله ما سامحك لو ما نزلت عملت لايك. انزل اخبط لايك واشترك في القناة وقول الله ينور عليكم. شجعنا يا جدع، يا جدع قولوا لي شجعنا. الله ينور عليكي، عليكي انا اللي بشقى وبشتغل. والله العظيم اقسم مش هقول عليكي. ايه، بس هقول لا اله الا الله. عند ربنا اللي عند عند ربنا ما ربنا. بيروحش. بصوا بتفرك في البتاع ازاي، بص لا بص. والله ما فيهاش سلكة اهي. بص ما بص. فيهاش سلكة. فالسلكة. والله الألمونيا احسن. الألمونيا احسن، تقعد تدعكي كده براحتك بانتقام. يا لهوي، انت تغسل المواعين دي كلها؟ اه. ده ايه المرار الطافح طب ده؟ بذمتك انت بتقعد قد ايه في حبة المواعين دول، لو يعني فكرت ان انت تغسلهم؟ دول انا يعني مثلا اخد لهم فيها اسبوع. اسبوع؟ والله يا جماعة ممكن يقعد فيهم ساعة، ساعتين. لا ده والله لو ما فكر يعني يغسل. اصل انا لما بغسل بذمة. طب ما انا بغسل بذمة اهو. لا في ده دعك انا، واكتر من لا كده؟ لا لا لا، ما تجيبيش نفسك، بتربطيش حمارتك جنب انتوا حمارة رجالة العمدة. مفترية والله. اوعي تربطي حمارتك جنب حمارة العمدة. بص يا جماعة، بص النظافة، بص يعني بدعكها بضمير مش اي كلام. مش قلبة وقومة كده، لا. دعك بضمير. ادعكي ادعكي. بص يا جماعة بتلمع. اهي بص هنا دي اهي بقى اهي. اتحرقت دي بقى ازاي. دي اتحرقت ايه ده؟ دي بتقول لك ارميني، ده لو طلع لها لا بق. مش هرميها. والله لو طلع لها بق مستحيل، وعينين انا هتقول هشوف لك. حد من الشركات اللي بتعمل الطبقة دي وهخليها يعملوها. في نقاش على اول هخليهم الشارع، يعملوها. نقاش على اول الشارع ممكن يديها لك وش معجون بص يا جماعة، ويرشها انا لك. حطيت حبة بريل، هي هتبقى زي الفل. اه يا جماعه بص بقت وبتقول فل. الوان والله.
بتطلع طب ما اللسعة انا ده اقول لك بص. حاجه، انا اقول لك حاجه حلوه. اه امسكي ليفه سلك، ودعكي بقى. ودعكيها وخليها كلها ألمونيا، لا ما هتبقى ضرة، غير وحطيها الألمونيوم مش هتبقى ألمونيوم. وحطيها مع الألمونيا. ما ينفعش. بص يا جماعة، وشي وظهري بقى بغسل يعني والله، مفيش نظافة بعد كده. هاتك على اللي فاتك، واللي مفيش فاتك هاتك نظافة عليه. ولا الجوانتي ده. لا بغسل بنظافة مش أي كلام. هنا بقى ابص، الحوض هيتسد. ما طبعا ليه حق يتسد، ما كمية الدهون اللي محطوطة فيه دي. لا والله مش دهون ولا حاجة، حاجات بسيطة. وبعدين هو حوض المطبخ ده عندنا احنا من بدري بيتسد كده، مش عارف ليه. على طول المية بتجري في بطيء. مشكلة. لا والله القعدة اللي احنا جبناها دي، وعشان انا اللي جبتها الكوع بقى وركبتها، قصدك. الكوع اه بتاعه ده ما كانش بتاعه اصلا. ده كوع كبير ما استعمال تعرفش، ولا او ايه؟ صغير، لا يا كبير يا صغير، الحجم مش متناسق معاه، وقعدت عملت له فكرة كده وركبته. ده عايز سباك يجي يشيل الكوع ده خالص ويركب ويغيره، واحد تاني. ويركب بقى اللي هو بتاع الحلة ذات نفسها. في كوع للحلة بمقاس معين كده، هو ده اللي بيظبط الدنيا. بس والله يا جماعة ستات البيوت دي شابوه ليهم، احنا بجد بنشقى. يعني عملنا الأكل وغسلنا والله المواعين العظيم انا عايز اتكلم. طب ما ولسه بقيت انا اليوم وقفت كمان. وصورت ووقفت وعملت وقاعد بسجل صورت ايه ده؟ حاجات وقاعد، غير ان بسيطة. انا سجلت في قناتي وشفت شغلي ونزلت شغلي والله شابوه لينا بجد بجد يعني. بص بنتعب، لا بنتعب يعني، ده لسه ده ما خلصت اليوم على ما كده. فيش واحدة بتعترف بتعب واحد ابدا، لا لا والله لا العظيم مستحيل. اقسم بالله. مستحيل، احنا اكتر. والله اقسم. لو قلت لنا انا بشتغل، احنا برضو اللي بنتعب اكتر. لان احنا دايركت عيال وبيت وعلى طول على طول على طول. اتنين منهم لله. اه قول قول. ها سمعنا اه المواهب. والله الستات اللي ما بتعترفش بتعب الرجالة، سمعنا واللي المواهب. واللي قاعدين بيتفرجوا على الفيديو وما عملوش لايك. اه والله. اعملي لايك بقى عشان ما يبقاش منك لله. اه والله عشان انا اكتر حاجة بتضايقني موضوع اللايك ابو ده. عمر اهو. لو كل واحد في الدنيا راعى ضميره وعمل لايك، والله الدنيا هتبقى العظيم تمام. يا سلام، بتوع اه السوشيال مش ميديا دول هتخسري هيبقوا حاجة، في اعملي حتة تانية لايك. خالص. وقولي لي اي تعديل كده ولا اي كومنت، لا يا ام، يا ميادة او يا ام عمر، انا ام عمر برضو وميادة. ميادة ام ام عمر، عمر اي حاجة كله شغال. اي حاجة، اي اعم- حاجة، اي حاجة، كله ماشي. اه قول لي اسلك الماسورة دي ازاي، ولا اعمل ايه في المطبخ، ولا ناقص ايه احنا في عندنا كده يعني، مادة لو في عايزين اي نبقى نعمل تعديل. لكم والله عليها فيديو. المادة دي بنحطها في الحوض او البلاعة، ما بنكملش بالظبط ربع ساعة، وتلاقي الحوض ده او البلاعة ده عملت كده صوت زي فرقعة وطلعت اه فرقع بخار فعلا، سبحان الله ومشيت. مش عارفة ازاي. عبارة عن حبيبات كده، سحر. حبيبات، وأول ما تحط معاها المية السخنة تحس انها اتفعلت كده وتقعد تفور وتطقطق والله يا يقول جماعة لك. بص، لما بنعمل الحاجة بضمير كده بتطلع الحاجة نظيفة زي الفل. على فكرة ده هي مجرية الفيديو كمان، ده المواعين دي قعدت فترة كبيرة. والله يا جماعة بص بغسلها بنظافة انا كده على طول. مش شرط عشان الفيديو ولا عشان بصور بقى يقولوا لي عشان بتصوري والكلام ده. لا انا كده في العادي، ده العادي بتاعي يعني. يعني بنضف كده في ما العادي. هو لازم تغسلي المواعين، امال لو ما غسلتيش المواعين هنوديها لا فين؟ يعني في ناس بتغسل كده اي كلام يعني. اه بتلكلك يعني. اه في الغسيل يعني ممكن تغسل المهم احنا كده بص خلاص يا جماعة، احنا بنوصل لنهاية في الفيديو، الفيديو. مش عايزين نوصيكم بقى تعملوا بعمل لايكات لكم كده اهو. وكومنتات، والحياة زي الفل.